أعزائنا الطلبة والطالبات، أهلا بكم في درس جديد من دروس علم العروض. في هذا الدرس ندرس سويا بحرا جديدا ومهما من بحور الشعر العربي. هذا هو بحر الكامل. مما يتكون بحر الكامل؟ يتكون بحر الكامل من تكرار تفعيلة متفاعل متفاعل 6 مرات في البيت التام. والمفتاح الصوتي لهذا البحر: كمل الجمال من البحور الكامل متفاعل متفاعل متفاعل. وأريدكم أن ترددوا هذا المفتاح الصوتي، لأننا سوف نقوم بالتقطيع على شاكلته، على نسقه، على أسلوبه. نردد سويا: كمل الجمال من البحور الكامل متفاعل متفاعل متفاعل. تستطيع أن تقول متكامل متكامل متكامل. والآن بعد أن عرفنا هذا النموذج الصوتي لبحر الكامل، هيا بنا ننطلق إلى التقطيع العملي. نبدأ معكم هذا البحر الثاني في منهجنا في هذا العام، وهو بحر الكامل. بحر الكامل يا شباب بحر يتكون من تفعيلة تسمى متفاعل متفاعل بهذا الشكل، وتكتب عروضيا متفاعل، وهي لو تلاحظوا متفاعل، وهي تتكون من فاصلة زائد وتدمجمو. هذه طبعا فاصلة صغيرة أو فاصلة صغرى كما تسمونها. في بحر الكامل تتكرر متفاعل 6 مرات، يعني 3 مرات في الصدر و3 مرات في العجز. متفاعل متفاعل. وكذلك في عجز البيت متفاعل متفاعل. طيب كيف نترنم به يا أستاذ؟ كيف نترنم في بحر الكامل؟ أقول لك متفاعل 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 متفاعل، بهذا الشكل. بحر تشعر فيه بالسرعة. لماذا هو سريع؟ لأن فيه 5 حروف متحركة وحرفان ساكنان، 5 حركة و2 سكون. إذن هذا البحر تشعر فيه بالسرعة. متفاعل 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 متفاعل. طيب نريد أن نرى بعض التطبيقات على هذا ونستنتج ما صوره وما أشكاله. هيا بنا إلى هذا الاستنتاج الجميل. نقرأ سويا هذا البيت يا شباب، وهو للشاعر الجاهلي عنترة بن شداد: وإذا صحوت فما أقصر عن ندى، وكما علمت شمائلي وتكرمي. نحن كنا بحر الكامل متفاعل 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 متفاعل. عاوز أقرأ البيت بناء على هذه النغمة الصوتية: وإذا صحوت فما أقصر عن ندى، وكما علمت شمائلي وتكرمي. متفاعل متفاعل متفاعل. وإذا صحوت فما أقصر عن ندى، وكما علمت شمائلي وتكرمي. متفاعل متفاعل إلى آخره. طيب بقي أن أكتب هذا التقطيع العروضي بناء على ما قلته صوتا: وإذا صحوت بهذا الشكل، وإذا صحوا. طيب وقفنا ليه؟ طيب ما أنا نطقت هنا: وإذا صحوت فما أقصر عن ندى، وإذا صحوا هذا الشكل. طيب وإذا صحوا أترك التقطيع العروضي، أنا عايز أكتب اللي أنا نطقته: وإذا صحوا فما أقص فما أقص. احنا هنا نفك التضعيف للصاد.
وفك التضعيف بساكن ومتحرك. جميل. وإذا صحوت فما أقصر عن ندى. هذه الصاد الأخرى صي رو عن ندن ندن كما نطقتها بهذا الشكل. وإذا صحوت فما أقصر عن ندى. طيب وكما علم اكتبها هنا وكما علم. طيب يا أستاذ وقفنا عند الميم ليه؟ متفاعل متفاعل متفاعل. وإذا صحوت فما أقصر عن ندى وكما علم. تي شمائلي صح تي شمائلي. جميل. وكما علمت شمائلي وتكرمي. وتكرمي هذه تفعيلة كاملة كأن التكرم تكرم كامل. لكن نلاحظ هنا يا شباب إن الراء مشدد يفك براء ساكنة وراء متحركة. مي بهذا الشكل. أنا نطقت البيت الأول، أنا عرفت تفعيلة بحر الكامل متفاعل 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 متفاعل. ثم قرأت البيت بناء على هذا المنوال الصوتي. وإذا صحوت فما أقصر عن ندى وكما علمت شمائلي وتكرمي. أقوم بتقطيع البيت أو بوضع الرموز الإيقاعية. أنا هكذا قطعته بناء على تخيل صوتي أو بناء على هذا المفتاح الصوتي. وإذا صحوت هذه الواو وهذه الهمزة وهذه الذال وبعدها حرف ساكن صاد الحاء الواو ساكن. دي متفاعل. والله يا أستاذ ما فيهاش أي مشكلة، هقول لك دي سالمة نفس التفعيلة اللي احنا شفناها في اللوحة اللي فاتت. وإذا صحوت قص فا متحركة والميم متحركة وهذه الألف ساكنة وهذه الهمزة والقاف متحركة والصاد ساكنة. أستاذ نعم دي تفعيلة متفاعل برضه مفيش فيها مشكلة صحيح. وهنا أيضا التفعيلة سالم. هو ممكن يصيب التفعيلة بعض المشكلات يا أستاذ؟ ممكن. إيه هي؟ لما تظهر هقول لكم وهنستنتجها مع بعض أعرفكم اسمها إيه. وإذا صحوت فما أقصر عن ندى صي رو وهذه النون دا وهذه النون أصبحت هنا أيضا متفاعل. طب يا شباب احنا عرفنا اللي ده اسمه صدر البيت، ده صدر، وعرفنا اللي ده اسمه عجز البيت. هنا ده اسمه حشو الصدر، لكن دي اسمها ايه يا شباب؟ التفعيلة دي اسمها ايه؟ ايوه اسمها عروض. طيب لاحظتوا هنا العروض فيها اي مشكلة في متفاعل؟ لا ما فيهاش اي مشكلة، اذا هذه عروض صحيحة. طيب وكما علم وكما علم الميم ساكنة تي شا ما إيه وهذه اللام وهذه الياء. ده هنا كلها يا أستاذ متفاعل سالمة وهنا متفاعل سالمة وتكرمي وتكرروا وهذه الميم وهذه الياء الساكنة. هنا أيضا يا أستاذ متفاعل. عرفنا التفعيلة دي اسمها ضرب. هنا في الحشو حشو كله سليم، ده اسمه حشو العجز يا شباب، وده اسمه ايه يا شباب؟ حشو الصدر. تمام. طب هنا الضرب في أي مشكلة في متفاعل؟ لا ده ضرب صحيح. نستنتج من الكلام ده ايه؟ نستنتج ان ده بحر الكامل وجاي تام مفيش هنا جزء وهو صحيح العروض والضرب. طيب يا ترى كل أبيات بحر الكامل هتيجي بصورة
صحيح العروض والضرب؟ والله تعال نشوف ونستنتج. نأخذ بيتا آخر لنطبق عليه، وهذا هو النموذج الثاني. يقول الشاعر: وإذا أراد الله نشر فضيلة طويت أتاح لها لسان حسود. لابد يا شباب أن أنا أقرأ البيت قراءة صحيحة. وإذا أراد الله نشر فضيلة طويت، يعني اختفت، أتاح لها لسان حسود. طيب أنا عارف البحر الكامل متفاعل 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 متفاعل. أقرأ البيت قراءة صوتية بهذا الشكل: وإذا أراد الله نشر فضيلة طويت أتاح لها لسان حسود. أستاذ أنا حاسس هنا في الجزء الأخير في ضرب البيت في مشكلة كده صوتية. اللي فاتت كانت متفاعل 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 متفاعل، أما هذه طويت أتاح لها لسان حسود. يا ترى إيه اللي حصل فيه؟ تعال نشوف إيه اللي حصل فيه. أنا قلت هقرأ البيت وإذا أرى، صح، وإذا أرى بهذا الشكل. طب ليه يا أستاذ وقفت هنا؟ وإذا أرى، والله أنا بقرأ متفاعل متفاعل. وإذا أرى دل الله نش. شوف أنا كتبتها إزاي. وإذا أرى ضل الله نشر. يا أستاذ والله غريبة. قلت لك نحن في العروض نكتب كما ننطق. وإذا أرى، طيب نقطع كده. وإذا، هذه المد، متحرك والراء متحركة وهذه المد. حصل هنا متفاعل. طيب هي سالمة، تفعيلها سالمة، ما فيش مشكلة. وإذا أرى دل الله نشر. يا أستاذ ديت مش متفاعل، أمال دي إيه؟ مستفعل؟ تشبهها بس مش مستفعل هنا في الكامل، اسمها متفاعل. متفاعل. طب إيه اللي حصل يا شباب؟ قارن ما بين هنا وما بين هنا. والله يا أستاذ حصل إن المتحرك التاني ده سكناه، فأصبحت من متفاعل لمتفاعل. وده يا شباب زحاف مهم جدا وخطير يسمى زحاف الإضمار. طيب مين هيعرف لي الإضمار؟ هذه تفعيلة متفاعل، متفاعل. الإضمار عمل إيه يا شباب؟ الإضمار خلى الثاني المتحرك ساكن، أصبحت متفاعل. يبقى مين يعرف لي الإضمار؟ الإضمار هو زحاف يقتضي تسكين الثاني المتحرك. وأنا قلت لكم يا شباب هو زحاف خطير. ليه؟ لأنه هيخلي شكل متفاعل يخليها مستفعل، هيخلي شكلها متغير. إذن الإضمار هو زحاف يقتضي تسكين الثاني المتحرك. إذن التفعيلة هنا مضمرة. طيب والإضمار كغيره من الزحفات يطرأ ويزول، يجي ويمشي طالما فين؟ طالما في حشو البين. وإذا أراد الله نش را فا ضي لا تن، را فا ضي لا تن كما نطقتها. وإذا أراد الله نشر فضيلة. طيب الراء متحرك والفاء متحرك والضاد متحرك والياء ساكن، وهذه اللام متحركة والتاء متحركة وهذه النون. وإذا أراد الله نشر فضيلة متفاعل. طيب التفعيلة دي يا شباب اسمها ايه؟ تفعيلة عروض. طيب يا ترى حصل فيها إضمار زي اللي حصل هنا؟ لا، عشان كده بقول عليها عروض صحيحة. تمام. طويت أتاح، طويت، طويت أتى. ده هي كلها هي طويت أتى،
طو ويت أتى. طيب ح لا ها لسا لسا بهذا الشكل. طويت أتى عيلو. وبعدين عملت إيه؟ سكنت ما قبل الآخر ده اهو، سكنت ده، سكنت الحرف الأخير فأصبحت إيه؟ متفاعل. انظر، هذا أصبح ساكن. يبقى حذف ساكن الوتد المجموع، حذف ساكن الوتد المجموع، ممكن أقول الوتد بالمناسبة، وتسكين ما قبله اللي هو ده، يبقى حذف ده وتسكين ده. يبقى الخطوة الأولى هنا أنا عملتها هي خطوة الحذف، والخطوة الثانية خطوة إيه؟ تسكين. حذف ساكن وتد المجموع وتسكين ما قبله. هذا يا شباب يسمى القطع. والقطع ده يا شباب علة. يعني إيه علة؟ يعني علة تلزم العروض إذا دخلتها وتلزم الضرب، لكن هي معانا هنا عايزة بص معايا، لازم دخلت العروض؟ لا، ما دخلتش العروض، هي دخلت الضرب، ولذلك أقول ضرب هنا إيه؟ مقطوع. إذا يا شباب الصورة الثانية لهذا البحر هي صورة إيه؟ عروض صحيحة وضرب ماله؟ ضرب مقطوع. طيب هل يا ترى في صور تانية لبحر الكامل؟ والله تعال نشوف في المثال القادم، تابع معاي. وبعد أن رأينا هذا التقطيع العروضي نلاحظ أن بحر الكامل قد يأتي صحيح العروض وصحيح الضرب، ويأتي صحيح العروض ومقطوع الضرب، وقد يأتي بحر الكامل صحيح العروض والضرب ضرب أحذ مضمر. وما معنى الإضمار يا أستاذ؟ وما معنى الحذ يا أستاذ؟ قلنا إن الإضمار زحاف يقضي بتحويل الثاني المتحرك من متفاعل إلى ساكن، فتكون التفعيلة حينئذ متفاعل. وعرفنا أن هذا الزحاف زحاف كشأنه من الزحافات، يطرأ ويزول إذا كان في الحشو، حشو البيت. وعرفنا أن الضرب قد يأتي مقطوعا، والقطع علة، وهذه العلة تقضي بحذف ساكن الوتد المجموع وتسكين ما قبل، تصير التفعيلة متفاعل. وما الحذ يا أستاذ؟ الحذ هو ذهاب الوتد المجموع من آخر التفعيلة. إذن هذه 3 صور من صور بحر الكامل: عروض صحيحة وضرب صحيح، عروض صحيحة وضرب مقطوع، عروض صحيحة وضرب أحذ مضمر. إلى هنا انتهى درسنا، إلى أن ألقاكم في درس جديد من دروس علم العروض. أقول لكم شكرا على حضوركم الجميل، والسلام عليكم ورحمة الله.